قلبي بطيطغت. ألا وألبسني هيبة وجلالة وكف يد الأعداء عني بعلمهت. ألا واحجبني من عدو وحاسد بحق شماخ أشمخ سلمت سمت. بنور جلال بازق وشرنطق بقدوس بركوت به الظلمة انجلت. ألا واقض يا رباه بالنور حاجتي بنور أشمخ جليا سريعا قد انقضت. بياه ويا يور نموه أصاليا ويا عاليا يسر أموري بصيصلت. وأمنحني يا ذا الجلال كرامة بأسرار علم يا حليم بك انجلت. وخلصني من كل هول وشدة بنص حكيم قاطع السر أسبلت. وأحرسني يا ذا الجلال بكافكن أيا جابر القلب الكسير من الخبت. وسلم ببحر وأعطني خير برها فأنت ملاذي والكروب بك انجلت. وصب علي الرزق صبة رحمة فأنت رجاء العالمين ولو طغت. وأصمم وأبكم ثم